سامعين من يقولون أهم مرحلة بالعمر هو السادس، لذلك سويت لكم هاي السلسلة من الخامس نحو السادس. طيب، باقي لنا بس اليوم وباكر ونختم هاي السلسلة اللي هي تجهيزات للسادس. ذلك اليوم 29/4 وباقيت لنا بس باكر قبل 1/5. اليوم حلقتنا هي شنو نقرا مواد بالعطلة، يا مواد نقراها. طبعا هواي طلبوا مني هاي الحلقة، والحلقة الجاية انه هي شلون نسوي جدول بالعطلة، نقرا بالعطلة مواد حفظية، المواد الفهمية، لو شنو. مبدئيا انا راح احكي لكم تجربتي. مواد الحفظية انا ما قريتها بالعطلة، مثلا ادب، اسلامية، احياء، انجليزي، هاي المواد الحفظية انا ما قريتها بالعطلة. قريت بس المواد الفهمية، الزولة كيمياء، فيزياء، رياضيات، قواعد. زين، ليش قريتي بس المواد الفهمية وما قريتي المواد الحفظية؟ أولا لأن أول وتالي حتى لو شقد تعبت عليها انتوا راجعين ما تقروها لحد يوم الدوام، فراح تنسوها، حيحصل راح تنسي. فأني قلت عليش هذا الوقت اللي دا استغرقه بها اخلي نفسي استفاد من ذني المواد اللي هن فهميات وافهم الفكرة مالتهم وافهم المثال، حتى ذولا بيوم الدوام بس اراجعهم مراجعه بسيطة. اما المواد الحفظية حتى لو حافظته ودارخته مي، لحد ما يوصل الدوام اني ناسيته ويراد لي اعيده واكرره. فلذلك اني قلت خليها بيوم الدوام اقراهم من ويا التحضير اليومي واراجعهم هواية. اكو يقولون لا هذا مجازفه، انا بالنسبة لي هيك سويت. الانجليزي ليش ما قريتي؟ الانجليزي هو ترى كلش سهل، فانا بالنسبة لي كنت قوية بالانجليزي فعفته. اما الاحياء اكو يقولون لا خلينا نقرا احياء، انا جربت اقرا احياء تقريبا فصل، يعني حرفيا لعبت نفسي. اما بالدوام يعني قريته كله وجبت بيه 100. فالاحياء انتم اذا تريدون مادة عندكم من ذني المواد صعبة، قسموها على الايام، يعني كل يوم ساعة، وسوي لكم نظام انه من تقرا اليوم صفحة باكر لازم تراجعها قبل لا تبدي الصفحة الجديدة. هاي هيك راح تدرخوا درخ. بس انا هاي الطريقة ما فضلتها بايام الدوام ولا ايام العطلة، بس فضلتها بايام المراجعة. حتى يعني هو احنا انسان، يعني ايش قد ما ادرخ، يعني انا ليش اريد اظل ادرخ؟ انا ها هي يطلع لي معدل خلي يطلع لي، لان ما اريد هيك اظل اني عبارة عن انه ادرخ المواد ورايحة، لا، اريد يعني عقلي يشتغل فهم. فذني مواد فهميه يحتاجون بها وقت، رياضيات، قواعد، كيمياء، فيزياء، يحتاجون بها وقت، يحتاجون بها ندور مدرس زين. اما ذيك كلها انتوا وحدكم تقرون، حتى انجليزي وحدي قريته، تعبون نفسكم بذول المواد. اما البقية فلا. هاي طريقتي قلت لكم، لان ذني يحتاجون قوانين، يحتاجون حفظ، يحتاجون دفتر منكم مرتب، كل شيء يحتاجه. اما ذاك لا، فما يحتاج وقت.